السلام عليكم خاوتنا، انا acceptينا course، انا رايحين ليه دوك، ان شاء الله نحكموه بك. هذا ما كان، تبعوا معنا الحلقة تاع اليوم. جوز خوك، مرحبا. اخويا، السلام عليكم. سلام. ايش راك؟ ça va حبيبي؟ ça va؟ bien والله، bien. صحة. الحمد لله. حبيبي، نقدر لك في شي course انا؟ bien sûr خويا. نبقى كاع يا. خذ راحتك خويا. اي نورك. وين نروحوا خويا؟ تبع localisation دويرة اخو. اي exact. Exact، ما تعياش كاع. Circulation. مهبول بين خادم circulation. نعاودو ندورو هكذا normalement. اه والله تقول هكا GPS نجرجروا باينة. لا، دوك يحكمنا stop تاع الفوقا، رايحين تميزرو يا خويا. انا راني مسروب اكتو، déjà الساعة 5:30. 5:30 خلاص، وقتها déjà تما جاي انا تما طريقي، sinon ما نروحش، فهمت؟ ايوا. راني رايح باينة. راك خدام بصح؟ لا لا. خدام مع خويا العزيز، نخدم تما secteur اللي اخي l'application تشعلها. راك رايح secteurك. ايه، تما انا كون ما نشعلش secteurي ما نشعلهاش، ما نخدمش. ça fait plaisir، ما لا جرتي تربح يا. جاتني course. قريب يا. صبرت. ربي يبارك لك يا. راك واجد رمضان مالا؟ آه الحمد لله يا خويا، عندي المرأة تاعي دوك تكمل الخدمة، شايف الله هنا دوك الى ما dérangيكش يا خو نrécupérيو ونديرو معنا التليفون. ما نديرونجاش انايا، à l'aise. والله والله. والله ما نديرونجي. الله يحفظك. طريقنا. الله يحفظك خويا. مزيان. الله يحفظك. شكون بن احمل واش حبيت، الجزائر كاع راهي هكذا، الجزائر كاع راهي انا هكذا. كون ما جيت زعما، كون ما جيتش نحبها، علاش راك تضحك؟ Normal نحبها normal. اه ça fait plaisir يا. كون ما جيتش نحبها. اه. كون انا liquidيتها، ما قدرتش liquiderها tellement نحبها، شكون. تحبها مالا؟ نحبها بزاف كاع. شيكو يا، بصح بالك تحبها كرامة كرامة، شخصية شخصية، والحب حب. ايه صح، عندك الحق، mais عندك ما تعفس لك على الكرامة تاعك، mais شغل ما تقدرش تجبد روحك عليها. ايا. ايه. وجري على روحك يا حبيبي. كيفاش نجري على روحي؟ راكش مليح. كيفاش مانيش مليح؟ كيفاش تحبس لك على الكرامة وتقول لي نحبها يا خو؟ واش دخل القلب في الكرامة؟ ولينا نخلطو، شتي يا خو. يا خويا انت اسمح لي. حبيت déjà. اسمح حبيت. لي. اسمع اسمع. حبيت تقول لي ما نحبش يا خو، اسمح لي، تسمع، ما تزعفش مني يا. والله ما نزعف منك. خو الرجال تاع هاد الوقت شغل تبدلوا لي ولا بانوا لي bizarre يا والله يا خو، اسمح لي. هكذا راني مليح. سلام. سلام، هضري مليح، ما الناس يسمعوك. شغل سلام السلام عليكم قلتها ثقيلة، بالك كي عيانه. Non، مش عيانة. واش بك؟ وين كنت؟ ها؟ وين كنت؟ راني خدام. شحال خدمت من course اليوم؟ ها؟ شحال خدمت من course اليوم؟ شحال خدمت من course؟ خدمت واحد 7 هكا، علاش؟ ركبت مدامات. ها؟ ركبت مدامات. ما ركبتش انا. وصامك داير الخاتم تاعك. ها؟ وصامك داير الخاتم تاعك. انا نسيتو صباح كي توضيت صباح، نسيتو في salle de bain. غسلت الماعن. ها؟ مهنا. غسلت الماعن. اليوم صباح خرجت بلا ما تعيط لي، بلا ما تقول لي خارج. انا غالب كنت خدام، صونات l'application، خرجت direct نجري، نسيت، رحت من بعد. الله غير سمحيلي سامحيني، لا معاك c'est bon. واش بيك خونا؟ كأني نشوفك شغلك دير في واحد شغل في واحد les grimaces في وجهك، شغل شغل. ما توسوس ما والو، انا جاي هكذا يا خو. لا، درت شت فيها، درت شت فيها. لا، ما شفتش. وما داك دير هكا زعما شغل ما فهمتش، واش بيك؟ غير الخير خونا. انا والله غير انا اللي ما فهمتش، ماشي انت يا. واش ما فهمتش؟ شغل الدنيا تبدلت يا. علاش؟ قلت لك ما ديرش عليا، انا جاي هكذا. انا نهضر مع مرتي. لا، براحتك خو، براحتك. مرتي تهضر معايا شغل normal، ماشي خير. إيه، à l'aise à l'aise. ماشي وحده عرفتها برا ولا، فهمتني؟ استعرف بيك. خويا زين، ça va زوجة؟ عاد تخزر فيها. راني خزر فيك؟ علاش راك تخزر فيها خو؟ شنو خزرت فيك اختي؟ علاش خزرت فيها خونا؟ يا خو على. بالك راهي. Déjà دير السبته تاعك، دير السبته تاعك. ايه معليش، الساعة راهي 6:30 خويا، راني عيان. راك شغل واحد جا مع مرتو قاعد تشوف فيها، اسمع، نعرفوا عقلية تاع الجزائر، نعرفوا الكل. شكون ما تعرفوش ريح، الكود؟ ريح عباد عاقل. كيما انتوما ما تعرفوش الكود. ريح عاقل، والله ريح. العظيم يا. إيه، راني مع مرتك شغل قاعد تشوف فيها شغل. كيفاش ريح عاقل يا اخو؟ ريح عاقل. ماما كيما ريح عاقل، ريح عاقل عندها فهمها واحد، ريح عاقل بالفرنسي reste tranquille. ماما ينزل. ينزل نهار كي حاب نهبطوه ها. لوطوتي. هي الطوموبيل تاعها شريتها لها، كتبت لها على اسمها. شي كور تحب نهبط نهبط خويا، نديرونجيك شويه انا. خلي نهبطها. انا تحب نهبط نهبط à l'aise يا. ريح ريح، زيد زيد شويه، لازم تقلقت من نهبطها. Normal كي كنت نغسل الماعن باش خسرت فيها شغل هكا ماما. علاش اللي يعاون مرته؟ نسقسيك خونا، اللي يعاون مرته ماشي تسمى ماشي لا لا. ماشي راجل ولا لا. شنو؟ لا راجل. تسمى شغل كي ما تعاونش مرتك اللي انت راجل. لا لا. وشنو؟ تعاونها راجل، خسرت الماعن وال caniche عطيت له ياكل. انت شغلك قاعد بينا. لا ماني قاعد بيك يا اخو، عطيت له ال caniche ياكل. عطيت له. راجل يا اخو، هذه هي. راجل يا اخو. علاش شغل ديرونجاتك واقع؟ لا، لا، ما ديرونجاتنيش. عطيت ال caniche ياكل، لا، نمد لا. ال caniche ياكل. بالعكس انا ونمسح الارض، نسيق الارض بوجهي كاع. بالعكس، لو كان ما نديش ال caniche ياكل بالك اللي نتقلق، كي نديت له كذا يعني. يا خويا صح خويا. الله يكثر من العباد اللي كيما انت. حطوا دوكا حطوا. كيفاش؟ حطوا دوكا ينزل. سمعت واش قالت لك المدام؟ يا اخو قسما بالله. سمعت واش قالت لك المدام؟ اسمح لي اسمح لي. العب خفيف صاحبي، راك العب. رايح تزيد حطوا تقلقني كاع، شويه. كاع. اصبر. غير راك راح تزيد تقلقني شويه، غير دوك نهبط نضربكم انت ومرتك. راك حبيت انا واش ندير مع الرجال؟ اهبط. يا إيه. اهبط. أربعة. Caméra cachée، caméra cachée. يا خو هاوشني يا خو، حق ربي كنت نسمع باللي كاين حكايات هكا نساء يحكموا في رجالهم، بصح يا خويا صحة لكم والسلام عليكم. والله غير هاوشني يا خو قسما بالله.